بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. वाजिब एहतराम साथियों, जैसा कि आपको मालूम है कि आज हम जिस महफिल का हिस्सा बने हुए हैं, जिस कॉन्फ्रेंस के अंदर मौजूद हैं, इसका उन्वान है तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत। तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस का उन्वान है और हम इस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ तिलावत कुरान मजीद से करते हैं। तिलावत कुरान मजीद के लिए मैं दावत देता हूँ कारी मोहम्मद बिलाल साहिब को कि वो आएँ और कलाम इलाही की हमारे सामने तिलावत फरमाएँ और हमारे दिलों को मुनव्वर करें। कारी मोहम्मद बिलाल साहिब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسلا إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد أنما هو إله
وليذكر أولو الألباب. یہ تھے قاری محمد بلال صاحب جو آپ کو اللہ تعالیٰ کا کلام سنا رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کی آواز میں، ان کے علم و عمل میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔